Audio Jungle. Avancer, avancer l'arrière, avancer, avancer, avancer l'arrière, avancer, avancer, avancer l'arrière, avancer, avancer, avancer l'arrière, avancer, avancer. خليها. ايش بيك يا قريب دماك الحاج؟ عندك يا اخويا. وش بيك الحاج؟ وين رايح هذا؟ وين رايح؟ رايح الحاج شبيك؟ شبيه هذا راح عند الدماغ. اذا مرض هذا. واحدة طلعوا طلعوا. بصح بصح شوفير وكاين. هيا الحاج هيا. هيا الحاج هيا. هيا اطلع الحاج اطلع. قريب قريب يمتني. وين رايح هذا؟ الحاج روح منا. مغرب رب العالمين. شي مغرب. بابا الحشاش هذي يا بابا بابا. يا رواح راني حليتك في قدام الحاج. حلينا. اقعد اقعد. وين قريت دي مو في ناس. هيا برك الحاج قريب همك. عقلك برك. هاي بلاصة ريح الحاج. وين تروح؟ وين تروح ابوي؟ روح روح. هاي بلاصة ريح الحاج. اقعد لهنا. هاي. صار تسمى انت من البلايص هذه كل جاي قريب داهمينك. لا نقعد. درنا في المشاكل. وقف. والله بالحرام ماني متحرك. هاي بلايصها قدامك اقعد وقتنا رمضان رمضان يا لطيف. ها الحاج ما تقلقوش. ما تقلقش الحاج. والله لا نقعد. لا يا الحاج يا الحاج. يا ودينا على الشيطان رمضان رمضان اسي اختنا رانا في رمضان صايمين اسي. والله احشم علينا سبحان الله اسيدي. والله شوف شوف نقص علينا الحس. بلايص كاينين منا جا تحصر فينا هنا يا لطيف. ما تحشمش على روحك رمضان رمضان. سبحان الله الحاجة. بالعقل برك. بالعقل الحاج. اقعد اقعد ها روح برك رمضان تفطرنا نهار ثاني يوم. على منيحيه سبحان الله الحاج. لا في كار ولا في دارك دركا. بلايص فرغانين هنا علينا سبحان الله. رمضان ما تخليوناش. يا بولفار لي ساندي في لاكار يا باب السوق ماشية. ما نروحوش مرحبا. يا حابة نشري عنزه ولا معزة. وين تروحي وين تروحي؟ ننفقها في رمضان. وين رايحة يما؟ نروح للرحبه. ما نروحوش للرحبه. وين رايح انت؟ باب السوق. نروح. هيا اطلعي. هيا هيا مشي يا شوفيره. ريحي يا يما ريحي يا الحاجة كاينه بلاصة فارغة. يا نحوس على بلاصة خدي عجيل هذا المجلد النار شعلي فيها خدي النار شعلي فيه. كيف هي اللي تقري؟ فين راني جدك؟ يا ودي ليك في المناظر وين تدير في عينيها. شكي لينا شكي لينا نحكم. سبحان الله. ريحي يا الحاجة ريحي. واش بك انت؟ ايش سكتينا ما تحشميش ها؟ ما تحشميش با تروحي ترمز لي رمضان رمضان تحكمي دارك. شوف شوف انا ما سبحان الله. شوف شيبة الخلاء. ان شاء الله هيا هيا برك علينا. رد بالك انا ساكريك. احسبوا علينا رمضان رمضان. سكتنا سكتنا ارواح احسبها احسبها. سبحان الله انا ما بقاتش خدمة في البلاد هذه. الحاج وجهي وجهي الحاج وجهي. الحاج لعبوا معاه برك معاك برك. الله يبارك معاك برك. بوسو بوسو دي الجين الله يبارك. مدحدح مدحدح مليح. عليا غادي احكم الحاج. انا خماش نضحكوا نضحكوا برك. احسبوا علينا انتم ولا نزيكم الكل هيا. صاي صاي. والله ما تخلوناش نصوموا معاكم درك ولا كيفاه؟ شوفير روح démarrer برك. مشي يا شوفير مشي. مشي برك. يا سبحان الله موش رمضان هذا عام سنة خلا حبسوا كاين شوفير. يا انت بالجرنان تاعك. خبر الشرق نهار الحاجة journal القراية الحاجة غير جديد غير جديد الحاجة غير جديد. Journal غير جديد الحاجة غير جديد. هيا زرب بركة هيا. محمد روح. شوف الحاج شوف الحاج غير جديد. هيا نشري. هيا هيا. هاي جديد الحاج غير جديد غير جديد غير جديد. اخويا سكان اخويا غير جديد. هيا انزل بك بال journal تاعك هيا انزل هيا. هيا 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 نشري journal. هاي الحاج هاي الحاج هاي. واش عندك انت؟ خبر الشروق نهار. ما عندك. يبارك. الجميلة. الجميلة في الدار خليتها طيب في الفطور الحاجة. مش امك. ما عنديش، عندي شروق الحاجة، شروق عندي، شروق عندي منه بزاف. فاش راح تقراي فيه؟ هاي الحاجة هاي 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 يا خويا مشي خبر شروق نهار. هاي هاي مشي. العام وطالش علينا. هاي انا سدي في باب السوق، هاي طالع ماشي، هاي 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 يا خويا. باب بزوز بيبان وما يدخلوكش ذا. تقراي فيه. هيا تفضل تفضل خويا. شوف الحاج قول بطانه. مازالوا بلايص. هيا خويا مشي، هيا la SNTV la gare boulevard باب السوق. هيا مشي، هيا خويا، هيا ماشيين. هيا c'est bon chauffeur مشي هاي. يا ومش فرط الوجه انت ال journal هزته بلا مقلب. ال journal يقراوها مقلب. يا وانا قراو بكري. يا وانا نقول عليها سبحان الله. مقلبه. قلت ولا صامصه قبل مقلب. ياك هزته بالمقلب. هاكيك الحاجة. سلامة تقرا، حبستي القراية الحاجة. انا يا والسنة الثانية حبست فيها 6 سنين وانا نعاود. بابا خلي روحها niveau عشوائي. نبها. هيا مشي يا شوفير، هيا ريح اخويا، انت déranger في الناس صايمه. صحيبي روح وبرك. ريح اخويا. اوك ريح صحيبي. يعطيك الصحة اخويا. هيا la SNTV la gare boulevard. chaleur كبير هذا والله، chaleur كبير السي. هذه chaleur، هذه في بالك طماطم تنبت عندنا ولا يروحوا يطلعوها في اذربيجان ويحمروها ويجيبوها. تشوفها طالب ولا لا؟ قول لي احنا عندنا طماطم مليحة زعما زي ما تاع بكري هذه. هاي هاي خلص اخويا، هذا c'est bon. هاي اخويا انت وين تروح؟ تاعي تاعها. تاعك وتاعها. هاي شو 10000. هاي ميرسي. هاتي ما يمكن الا خلصت خلص على اختك. لا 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 لامك خير. هذا واش نقول هذه؟ وين هضرت هذه وين نضحك وين جاي؟ اللي نسمع غريبة الشي هذه، ما عندهاش قرجومة هذه خلاص، هذه هذه ما كانش قرجومة خلاص. عجوبات الطالبين. هيا يا ولدي طولت بينا خلاص. هيا نبع سخيين. c'est bon الحاجة ماشي، هيا شوفير مشي. هيا c'est bon خالصين كلها. c'est bon. OK انا chauffeur garer garer يا chauffeur OK. مقاري ماشي مقاري ماشي. وين تروح يا اختي؟ تفضلي. bonsoir. باينة راح تقعدي في ال couloir، راح نوقفوا خلاص. هذيك الهضرة وذيك. bonsoir يا جد مالك. هاي خماج. فوغلا. ذيك العجب وذيك المغرب اسيدي رمضان رمضان. هذا جيل الحاج قول لي درك انت هذا جيل. اهدري يا الحاج اهدري. هذا جيل مجلجل نضربه بالمنجل هذا. يا لطيف شوف شوف مدايره شعرها تقول سدرة واقفة واقفة يا لطيف تقول كعبه تاع نزاش. ما ادري ما ادري هذه. والرجال لا يتخبط تخبط. شوف وين راحوا النشوة تاع بكري يقولوا العزيز حليمة، وين راحت رقيه، وين راحت للعزايز اليابسين. تحكم شوف الحبره، تحكم المعزات هذيك تحلبها الله الله كيفاش. شوف ليك شوف ال qualité وكيفاش دايرين. واش قولك الحاج؟ قول يا ولدي سخايين نقصوا علينا الحزه الحجاج تما الجيل تاع بكري واش نعرفوا انتم. هاي خليونا نصوموا قد قد. والله بعد سبحان الله. زيك زيها. هاي احسنها شوفير هذه راح تفطرها هذه. هاي هيا يا اما تلقاش خمس بلد في عليك. هيا يا سبحان الله راح تفطرونا والله بعد انتم. ماشي يا شوفير ماشي. هيا foncez شوية arrière. هاي هاي يقودوكم من وذنيكم. جيت بكري تما واش تعرفوا. كي سيدي كي جوادو. الحاجة احشم علينا يا حاج تضرب لنا في الركاب هنا. والله يا سبحان الله كيف وين نروح؟ هيا بينا اخويا علينا الحاجة. ايوا نعلى بو الخدمة اللي كيما هكا سيدي. هيا راح تفضلونا ولا كيفاه؟ تفضل ولا انت سايب. والله يا سبحان الله تفضل انت. انت normal طيبي في الفطور. انا صليوا على محمد يا سيدي. ربي على محمد. هاي ليك اكرو، اعطيها الحسن. هكيك اكرو. خواف مدحدح مدحدح. اقعد برك بلاصتك خالصة. هاي الرجالة تاع الصحة. هاي الرجال. هاي شوف الرجال. تعرف لي من تقود. ايه سروالك شوف لي كروندوطا يا تفرح لينا في. يعوض بابا. اسكت. قاري يا شوفير وكاين قاري يا شوفير. avancez شوية arrière. يراه فرزها. هيا خويا هيا مازالت بلاصة واقفة. هيا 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 خويا هيا اطلع بلاصة واقفة. هيا اطلع مرحبا بك. هيا خويا هيا هيا. لطيف وين تقول رايح للحمام اسي. كثرت غير المهابيل هنا يا لطيف. اكلم فيها هاك اكلم فيها. شوف مخرب هذا. شوف ال qualité تاعكم هذا هو الشيء تاعكم. هو الشيء تاعكم. يا حليل يا خويا وين مريح هذا. وقف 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 ريح في كرسي كي العباد يا راجل. وقف غلبك رمضان وقف يا سبحان الله. ابا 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 وش ال look هذا جديد ليلي. ريح اخويا هكا كي العباد هكا عجبني. شو الله يبارك كيفاه زوين beau gosse. حق انت اخويا نسيت عليك ما خلصتنيش. ماشني حنهرب عليك. لا خلصني يا خويا واحكي في راحتك. خلصني يا خويا. هاي دقيقة ماما اخويا خلصني عليك انا. خلصني برك. قول شاهد استغفر سبحان الله. رمضان ما عندك صرفه وزين نخدم عليك زين نجيب لك الصرف. ما عنديش صرفه اخويا صرفك على بالك بلادي في ازمة تصرف. ربي يسهل انا عطوني صوارد ام صوارد هذا ما يخلصوا بهم ولا. يا خويا جيب لي الصرف وخلصني. يا ربي يسهل وتش خدمتك انت نجيبوا لك بالك نجي انا نخلص على نفسي. يا خويا ما تقلقنيش جيب الصرف. سبحان الله خدمتك ماهيش خدمتي يا خويا راني نسلك اخويا. هيا هيا والله يا سبحان الله اخويا صايم انت دير خدمتك بركة. هيا يا خويا دير الصرف يجيب الصرف يا بركة. يا سبحان الله ناس صايمين خلي خالصين كل واحد ماكلان يا اخي. انا شكون نتبع عليك خالصين كله. c'est bon خويا c'est bon. هاوليا كل تخرج فيه في رمضان هذا عواصر. تخرج كرشك ان شاء الله. هيا chauffeur terminus وماذا بيك انتم كيما راكم وكل هكا واحد نلقى يركب معايا بصواردكم وما تركبوش معايا. هيا انزلوا. لا حشمه لا حياء. هيا السيف لو وصلنا الواحد قريب فينا عليه هنا. البيش الباهي اللي يركبوا فيه الناس. روح لشاديك انت. ايه روح روح الحاج روح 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 اني جاي. روح روح. باش رد سفار ارواح هاك احكم ال 1500 تاعك. لا خدمة لا والو ما يقراوش journal ما والو ويليهم. Avancez, avancez l'arrière, avancez, avancez, avancez.